السلام عليكم متابعينا حبايبنا، متابعين خياط ابو احمد. مثل ما قلت لكم، هاي الماكينة اللي هي بالكارتون راح نشوفها ونفحصها ونشوف شنو اللي موجود بها. طبعا الماكينة هي من شركة جوكي، الماكينة هي من شركة جوكي، اسمها ارتلسك، لكن هي من شركة جوكي. شركة جوكي يعني موديل جوكي. هذه شركة جوكي تعرفون بعد شركة عملاقة، عندها فروع هواية باليابان، بتايوان، بأمريكا، بكل المكانات. هذه شركة جوكي، هذه شركة جوكي. تعال اليوم خلي نشوف شنو موجود هنا داخل هذه الماكينة. ان شاء الله يا رب نقدر نفتح هذا ونشوفها. طبعا كارتون مالتها بعده جدا جدا نظيف. فتحنا هذه، أنا أتمنى نوقف الفيديو حتى ما يصير علينا طويل، بس احنا نفتح قدام المتابعين نقول أفضل، هم يصير بيها تشويق حلو، وهم حتى نكون كأنما أنتم متواجدين وياي. هذه ما شاء الله، يعني هاي الوجبة وايد طلعت عندنا مكائن جديدة، يعني احنا بنقول جديدة تعبير مجازي، لكن هي مشتغلة شيء جدا قليل، اكو بيهن بس فاحصيهن. زين، يلا بسم الله الرحمن الرحيم. صار علينا الوقت طويل، يلا تعالوا خلينا نشوف شنو هنا موجود. طبعا من الفلين مبين، احنا قمنا نعرف الشغلة من الكراتين، نشوفها نظيفة، يعني نظيف. راح تطفي عندنا الكهرباء ان شاء الله، ما تطفي. طبعا هذه الماكينة، شوفي لي، شوفي الكتالوج ايش قد حلو هذا. شوفي كتالوجها هسه البعض يشوف يريد يقارن. شوف هذه ارتسلينت ما اعرف شنو، المهم شوف لي اياها، شوف لي اياها هذه الماركة، وراح اشوفك الماركة مالت الماكينة اللي هي هاي صايرة جوا الكتابة هنا. زين، اتمنى تشوفونها هذه، يعني للتأكيد خاف البعض. طبعا احنا نجي اول ما ندور على هاي الاشياء نشوف العدة مالتنا شنو بيها. الله حلو، درنفيس صغير، سيت اوبر اصلي، درنفيس كبير، ملقط مال وكالة. حلو حلو، هذا منطينا شنو؟ هذا ارشاد. زين، اذن تعالوا خلينا نشوف الشغلة الثانية. دواستنا الاصلي، ملحق اصلي. زين، خلينا نشوف ماكينتنا. اوه ما شاء الله ما شاء الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. نفس الماكينة اللي عرضناها قبل يومين او ثلاثة، ما شاء الله look روعة، فشي اكثر من روعة. نظافتها full نظافة، طبعا مصباح جانبي، تعلي وتنصي عندك. بسم الله ما شاء الله، اللهم صل على محمد. حلوة الماكينة حلوة. خلينا ننزلها هنا، هذه الكارتونة مالتها، شوفوا لي اياها اكثر من روعة. شوفي لي جمالها، شوفيها حلوة. باع الاوفر مالتها. طبعا هذا ما ضاربين على وصلة سادة احنا، خلي اقرب لك بس باعي الاوفر الثلاثة خيط شلون حلو، حتى فراغات ما بيه. شوفي لي اياه شبيه للصناعي، شبيه للصناعي يعني. ها طبعا انت تخشنين وتنعمين. شوفي لي هنا يقول ايش تردينه خشن لو تردينه هنا ناعم. هاي شوفي العلامتين، هنا يقول ايش ترديه عريض لو تردي هذا قصيف هذا عريض. شوفي هذا المصباح مالتها الجانبي. زين، هذه الظهر والليبلات مالته. زين، هذه الماركة مالتها. خلي نفتح الباب مالتنا نشوف شنو. هذه خريطة اللظم، وهذه نظافتها ما شاء الله روعة، أكثر من روعة. زين، فالشي أكثر. من روعة. اذا هذه الماكينة الثانية، اذا حابين عرضنا الاولى وهذه الثانية. طبعا فد شي look، كتالوجه وكارتونته واشياء كلها موجودة. مثل هيك ماكينة يعني وتجنينها وعلى ايد وحدة، خير من الله، تبقى عندك عمر. يعني خلصتي شغلك او مثلا كملت الدشداشة، اصعد ماكينتي هنا فوق ميز الماكينة واخلي لي stool واقعد اضرب. كملت ال over، قطعت خيطي، شلتها رجعتها. هسه احنا ما نقول بكارتون، الكارتون تنضم. شلتها خليتها، ما اجامل يجي طفل يلعب بيها او يفر بالميازين او مضوجني او يجي يسوي لها الشكل، لو يجر الطيارة يكسرها، لا لا ابدا. كل ما نكون حريصين على السلعة كل ما يكون ديمومتها وعمرها اكثر. واضح؟ وان شاء الله يا رب لكم طولة العمر ان شاء الله، وتجيبون احسن وافضل واكبر وافضل واحسن ان شاء الله. اذا هذه عندنا الماكينة الثانية، عرضنا الاولى اللي هي كانت جانومة، وهاي الثانية اللي هي امتياز شركة جوكي ارتستين، ما اعرف شنو كاتبيها بالكتابة المزج، لكن ماكينة هي تحكي على نفسها، نظيفة full نظافتها. زين، هذا هم ايضا بابنا الجانبي. هذه هنا عندنا تشتغل خاصيتين، تقدر تحولها انعم واخشن. اذا كل هاي الاشياء هي موجودة عندنا. هذه الماكينة ما شاء الله نظافتها full، نقدر نتحكم بيها. تحياتي الكل من تابعنا، احنا ما نريد نطيل عليكم. هذه الماكينة موجودة، اذا حبيت الماكينة تقدر تتصل على الواتساب الموجود اسفل كل الفيديوهات او على الخط مباشرة. اخوكم الخياط ابو احمد، في امان الله وحفظه.